ليه أحضر كورسات؟ سؤال بييجي كتير جدًا ليّا، الناس تسأل هو ليه أحضر كورسات؟ طب ما أنا ممكن أشتري كتب أو أسمع فيديوهات تحفيزية أو أسمع شوية كتب سمعية من خلال المنصات المختلفة، وأتعب نفسي ليه وأحضر كورس وأنفق من وقتي وجهدي ومالي؟ عايز أقول لك إن علميًا الكتب لا يمكن هتعلمك غير حاجتين، أهمية الشيء وماهية الشيء. يعني أنت لو جبت كتاب عن قيادة السيارة هتتعلم ممكن أهمية قيادة السيارة، ما هي أنواع السيارات، المواتير، العزم بتاعها إلى آخر الأمر. لكن لازم هتجيب كابتن هيدربك، التدريب ده هو اسمه الكيفية. الكتب عمرها ما هتعلمك الكيفية، الكتب عمرها ما هتعلمك المهارة ازاي تكتسبها. عشان كده مهم جدا ان يبقى في حد خبير هو اللي ينقل لك المهارة دي. المهارة لا يمكن تتنقل عن طريق الكتاب. الكتاب هيديك توعية، هيديك استيعاب، هيديك فهم، لكن مش هينقل لك المهارة اللي انت محتاجها. قيس على ده في كل حاجة. نقدر نقول من كل اللي انا قلته دلوقتي ده ان الكتب لا يمكن هتنقل لك الكيفية ولا المهارة ولا ماذا لو انت فهمت الكتاب غلط. مش هيقولك يا عم انت فهمت الكتاب غلط، وتقدر تبدأ من النهاردة وتعتبر النهاردة أول يوم في حياتك الجديدة، وإن أحسن يوم لسه في حياتك لسه ما جاش. خلي ده دايما ظنك بالله سبحانه وتعالى.